يسعد لي أوقاتكم صبايا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على قناتكم قناة تسوق. بفيديو اليوم جبت لكم أحدث عروض ماركة الآيوزبير يلي راح تبدأ الخميس القادم المصادف ب 18 شباط وبتستمر مدة أسبوع أو عند انتهاء الكمية. في البداية حابة أذكر الصبايا يلي أول مرة عم يحضروني، بتمنى منكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ولايكاتكم للفيديو لحتى تشجع نزل أكتر. وهلأ خلينا نصلي على الحبيب محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه، ونبدأ بالعروض. من ماركة بابيلا طقم مقلايات عددهم 3، الكبيرة مقاسها 26، الوسط مقاسها 22، والصغيرة مقاسها 18، سعر الثلاثة مع بعض ب70 ليرة. كمان من ماركة نيرو عنا هون صينية تيفال مقاسها 26، عنا مقلاي إلى إيدتين مقاسها كمان 26، والمقلاي الصغيرة واللي مقاسها 24، سعر الوحدة ب32 ليرة ونص. انتبهوا الوحدة ما ننطقم. عصارة كمان للحمضيات وللرمان من ماركة سيمبو، معها كفالة مدة سنتين وسعرها ب100 ليرة. جاط صغير بيوسع ل4 لتر وسعره ب7 ليرات ونص. طقم من الحوافز بنفس المقاس، الوحدة بتوسع للتر و200، سعر الثلاثة مع بعض ب7 ليرات و95 قرش، يعني 8 ليرات. طقم من السيليكون مؤلف من 3 قطع، اسباتيولا وريشة ومضرب من السيليكون كتير كويس لطناجر الجرانيت حتى ما تتجرح. سعر الطقم ب15 ليرة. كمان أناني في للمي وفي للزيت، الوحدة بتوسع للتر و750 مل وسعر الوحدة ب7 ليرات ونص. حوافز مستطيلة الشكل، الوحدة بتوسع ل3 لتر ونص وسعر الوحدة ب6 ليرات ونص. صينية خشبية إلها ديزاين السيراميك، سعر هاي الصينية ب7 ليرات. هراسات للثوم متواجدة ب3 ألوان، سعر الوحدة ب7 ليرات. سكاكين مختلفة الألوان، طول السكين 22 سنتي وسعر الوحدة ب6 ليرات. مناديل خاصة توضع في دروج البراد، مقاس المنديل 47 ب30 وسعر الواحد ب4 ليرات و95 قرش. زبادي من ماركة باتشا بهجة، هذا الطقم فيه وحدة كبيرة و6 صغار، الكبيرة بتوسع لترين و420 ملي، والصغار كل وحدة بتوسع ل360 ملي. سعر الطقم مع بعضه ب30 ليرة بس، صراحة السعر كتير مناسب. أناني للحليب للأطفال كل وحدة بتوسع ل250 مل وسعر الوحدة ب4 ليرات. أكواب مع شليمونات كمان للأطفال، في بناتي رسومات وفي صبياني، سعر الكاسة الوحدة ب5 ليرات. كمان علب صغيرة لحفظ السكاكر أو أي شغلة انتو بتحبوها، كل وحدة بتوسع ل200 مل وسعر الوحدة ب3 ليرات ونص. طاولة قابلة للطي كتير كويسة للنزهات، مقاس هاي الطاولة 72 ب55 وسعرها ب55 ليرة. كمان كرسي للنزهات قابل للطي، هذا الكرسي أبعاده 77 ب49 ب81 وسعره ب63 ليرة. أزهار طبيعية، سعر السطل الواحد ب2 ليرتين و25 قرش. شنطة للرجال توضع على الخصر وسعرها ب35 ليرة. من ماركة CAG غسالة بتوسع ل7 كيلو، كمان فيها توصيل مجاني، معاها كفالة مدة سنتين، وطبعا هي 2 بلس يعني بروفيشنال، وسعرها ب1699 ليرة. من ماركة سامسونج ميكروويف بيوسع ل32 لتر، استطاعته 800 واط، معه كفالة مدة سنتين وسعره 579 ليرة. من ماركة كيوي مضخة ماء إلكترونية، إلها مدخل USB للشحن وسعرها ب40 ليرة. من ماركة سوني محضرة طعام، المحضرة بتوسع ل1000 ملي، استطاعتها 900 واط، معها كفالة مدة سنتين وسعرها 169 ليرة. مكتب للعمل، هذا المكتب فيه رف بالوسط، أبعاده 72 ب44.3 والعرض 75 وسعره بس 100 ليرة. مكتبة للكتب وسعرها ب100 ليرة وإلها 4 رفوف.
كمان خزانة للملابس إلها 3 أبواب، إلها طرف للتعليق وطرف فيه رفوف، وسعرها 350 ليرة. منشر غسيل من المعدن وسعره ب100 ليرة. كمان سجادة للصالون حجمها متوسط بتمد ل4 متر مكعب وسعرها ب109 ليرات. سجادة للصالون بحجم أكبر بتمد ل6 متر مكعب والسعر 159 ليرة. سجادة بحجم صغير مقاسها 120 ب180 وسعرها بس 60 ليرة. جوارب نسائية من البشكير بتلبس من نمرة 36 للنمرة 40 وسعر الجوز الواحد ب4 ليرات ونص. كمان جوارب نسائية ولكن هدول أخف ال3 مع بعض بسعر 8 ليرات، والنمر المتوفرة من نمرة 36 للنمرة 40. من ماركة هاي ليفل شاشة بلازما 55 بوصة، إلها 2 مداخل USB. كمان بتاخد واي فاي، معاها كفالة مدة 2 سنين. أبعادها 55 ب140 وسعرها ب3599 ليرة. من ماركة توشيبا بلازما 43 بوصة، تاخد يوتيوب ونتفليكس، معاها كفالة مدة 2 سنين وسعرها ب3000 ليرة. كمان عنا جهاز تابلت من ماركة ريدر باللون الأبيض، راماته 2، سعة الذاكرة 32 جيجا وكفالة مدة 2 سنين حسب مو مكتوب وسعره ب1000 ليرة. تليفون من ماركة ريدر بي 13، راماته 3، سعة الذاكرة فيه 16 جيجا بايت والسعر 1299 ليرة. من ماركة دونلوب ساعات رقمية للرجال، سعر الساعة الواحدة 50 ليرة. ميزان من ماركة إبريلا، الحد الأقصى للوزن عليه 150 كيلو، متواجد باللون الأسود والأحمر وسعر الواحد ب55 ليرة. من ماركة إبريلا ماكينة حلاقة للرجال للشعر وللدقن، معها كفالة مدة 2 وسعرها ب80 ليرة. من ماركة جوين مجهر محمول وسعره ب90 ليرة. مكبرة من ماركة جوين معدنية مع صندوق الحفظ تبعها وسعرها ب17 ليرة. سماعات من ماركة شاومي سماعات بلوتوث باللون الأسود مع صندوق الحفظ تبعهم والسعر 129 ليرة. ساعة من ماركة شاومي كمان ميزاتها كتيرة، قياس دقات القلب وخطوات المشي وساعات النوم والسعر ب90 ليرة. وصلة شحن من ماركة بيرانها، طول الوصلة 1 200 وسعرها ب13 ليرة. كمان بريز شحن من ماركة بيرانها وسعره ب18 ليرة. من ماركة بيرانها سماعات بلوتوث باللون الأبيض مع صندوق الحفظ تبعهم صندوق الشحن والسعر ب60 ليرة. عنا هون فلاشة بتوسع الذاكرة ل 32 جيجا بايت وسعرها ب40 ليرة. من ماركة بيرانها قلم الحام استطاعته 40 واط وسعره ب25 ليرة. كمان من ماركة بيرانها مسدس سيليكون مسدس شمع استطاعته 40 واط وسعره كمان 25 ليرة. لعبة على شكل كاشير المحاسبة أو طاولة المحاسبة وسعرها ب38 ليرة. لعبة للأطفال سعر الوحدة ب14 ليرة. كمان لعبة للأطفال واللي بيسموها لعبة التخمين وسعر هاي المجموعة ب20 ليرة. طابات ملونة للأطفال، هذا الكيس فيه 100 قطعة وسعره ب20 ليرة. كمان لعبة للأطفال على شكل عربة، في منها لونين وسعرها ب33 ليرة. هون عنا مجموعة العزف للأطفال وسعرها ب30 ليرة. كتب عن حياة الرياضيين العالميين مثل محمد صلاح وميسي وغيره، سعر الكتاب الواحد ب5 ليرات. كتب للأطفال بعدة محاور، سعر الكتاب الواحد ب6 ليرات. ولهون صبايا بيكون خلصت عروض الآي وزبير يلي رح تبلش الخميس القادم بإذن الله بتاريخ 18 الشهر. بتمنى بكون عم فيدكم بهذا المحتوى يلي أنا عم نزله. إذا عم تستفادوا ولو بشوي ما تنسوني من اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. وهلأ صار بدي ودعكم، بترككم الآن بأمان الله.